امبراطور ما في طبخ. الساعة 12 بالليل يا وائل، شو بدي اطبخ هلا؟ ما في طبخ، الطبخ مو اليوم، يعني over الصراحة. العالم عم تحتفل وطالعة ورايحة وجاية وأنا أقعد أطبخ، صح ولا لا؟ إجازة التنين بتعطلوا انتو؟ بعرف عطلة الحلاقين للتنين. راسي عم يوجعني والله. والله عن جد إيه لازم اليوم انت لا يقلب معقول. بدي اسد يهديلي اعصابي، ينعنش لي نفسيتي. امبارح ما شفت الاسد، اشتقت له. لا لا وائل، كيف الأجواء عندك؟ في زحمة ما في زحمة؟ شو عامل؟ با با با. حاسة بدي حلو نازل سكري، بتجيكم هي الحالة تحسوا فجأة نزل سكركم، بدكم حلو، شي حلو يعدل لكم المزاج. هبوط. عندي هبوط أنا حاليا والله. فقدتك حسام بالليل، انبسطنا قبل امبارح وقت كنت موجود. تميمي اشترك لي بالقلب هون، في اضغط على اسمي، اضرب اشتراك القلب. كيف بدنا نضبطه للهبوط؟ طيب أنا الهبوط عندي بيتعدل بأسد الصراحة. السودة ايه عادي كله هلا لأنه مأجز بيطلعوا بيروحوا بيسهروا. يا وليه وليه يا قلبي وليه؟ ولك يا لبة يا لبة يا لبة المطنوخ يا لبة، يقبرني قلبك والله. ارحب ثم ارحب ثم ارحب يا المطنوخ يلي اشعل النار ب live ي من ال zero ل level 20، ولي عقبال باقي ال level ات يا تميمي. ليكو الصراحة ما بعرف كيف بدي اقول لكم، بس حاسة أمانة إنه صحصحت شوي، يعني بدي أحط شي غنية هيك تعدل ال mood، لأنه شو بدنا نحط غنية على ال mood اللي معدل؟ قلولي بسرعة يا عمري والله كفو. دخيل قلبك، شو هالنداء السريع هاد؟ دخيل قلبك والله، الله يرزقك أضعاف إن شاء الله. امشي بزودك، بحبها لهالغنية والله، بمكانها ووقتها الصحيح. امشي بزودك، سعد لي قلبك والله يا مزوق، عن جد انك مزوق الصراحة. احلى واطيب السودة. بس ما جاوبتني من وين انت؟ والله thank you، دخيل قلبك. كفو كفو الاشتراكات كفو. لوما اهداء، هاي الغنية لايقة الصراحة للوضع هاد. تميمي. تميمي وقلوب، تميمي وقلوب يا عمري. امشي بذوقك ما دام وليفك موجود، يا من رحت فدوى لعيونك السود. امشي بزودك ما دام.